هلو بنات، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله زينين. رجعت لكم هذا الفيديو، اتمنى يعجبكم، واذا عجبكم لا تنسوني من الاشتراك واللايك وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل شي جديد انا انزله. هنا بلشنا اكيد فطورنا يوم ثالث رمضان، بلشنا الظهر، بدينا يعني نشتغل. بالبداية انا من الليل نقعت لبلبي كمية وخليته للصبح، فاجيت هنا الظهر سلقت اللبلبي ومثل ما شوفتكم، وسلقت وياه اللحم، وسلقت اثنين سوا. بعد ما استون تقريبا ظل ساعتين اكثر، فكل ما ينقص الماي مالهن احميلهن الماي واخليلهن. واكيد القيمة تتعب، لازم تدرخينها او شلون اللحم واللبلب اثنينهن سوا تمرديهن. فانا اجيت هنا، هاي فكرة من يمي ما شايفة اي احد مسويها، جيت بمحضرة الطعام قلت ليش ما اجرب والله واسوي، بلكت تضبط عندي. والله ضبطت عندي. اجيت اثنينهن خليتهن اللبلبي واللحم، واثنينهن سويت بمحضرة الطعام، وصار عندي مثل الخيوط، عبالك هيك نفس القيمة كلش. فهنا اجيت البهارات شنو خليت، طحنت نومي بصرة، وخليت هيل، وخليت كمون وبهارات ومثل ما تشوفون، وبصل، وحمستهن بالزيت. وبعد ما انحمسن عندي وطلعت ريحة البهارات، ضفت خاشوقتين معجون واحمسهن عدل. وهنا اجيت غسلت التمن ونقعته وشوي واطبخه. هنا طبخته، ضفت له بهارات ونومي مطحون وكركم، وحمستهن كلهن سوا، وضفت له ماي. وهنا أنا خليته يتسكر. شوف القيمة مالتي شلون هنا كملت، صارت خيوط كلش حلوة. والتمن هنا نشف الماي مالته، شوفوها شلون صارت. ما اقول لكم مثل القيمة النجفية، بس طعمها كلش حلو، رغم انه انا ما ضفت لها بهارات القيمة الخاصة تنطيها نكهة كلش حلوة، ما ضفت لها، ما عندي. وهنا الوالدة مريضة، خطية الله يعطيها الصحة والعافية، راحت للعشار، تراجع طبيب، فنازلة بالعشار وصورت لي هذا الفيديو، فقلت أنا خل أدمجنه ويا فيديو اليوم وأنزله كله سوا. فهنا أنا مثل ما تشوفون، هذا المجمع بأشكال وألوان، ما عين وهاي السوالف أكيد، كنا نحبها. هنا المواعين وأشياء يعني رمضان والفوانيس وهاي السوالف، ماكو أم بيت ما تحب هاي السوالف. وناس أخليكم ويا الفيديو وأنتم شوفوا شنو محتاجين قولولي. أي شي محتاجين من المحل أخذوا عادي وعلى حسابي. شنو محتاج المطبخ العراقي موجود هنا، كل شي اكو، يعني من صدق كلش حبيته. وهنا اكيد، ركن رمضاني اللي يريد يسوي يعني يجهز مثل هاي السوالف، النشرات والفوانيس واشكال والوان. وهذه الدلة كلش دخلت قلبي، كلش حلوة، قزاز هي. وهنا، التاوات وهاي السوالف وجدورة، يعني شنو تحتاجين هنا موجود. وهنا استوت القيمة وصبينا فطورنا وسهمنا وسهمكم العافية. وأقول لكم ألتقيكم في فيديو قادم مع ألف سلامة، bye bye.